عم تاكل شعيبيات وعم تاكل مشبك وعم تاكل كنافة وعوامات، لا هيك كتير. وبتقلي انه انا ما بدي انصح كتير هيك، انه انا باكل باعتدال. يا حبيبي ما في شيء اسمه باعتدال، انه انت اذا بتاكل اي مأكولات دسمة، حلويات غنية بالسكر، ما في شيء اسمه اعتدال، في شيء اسمه سعرات حرارية عالية رح تختزن بجسمك، ما بدك تقدر انت تحررها. فلذلك دائما نظام الاكل لازم يكون في بيعتمد على عنصر رئيسي هو البروتين. للأسف طبعا انه الأنظمة الغذائية او النظام الغذائي اللي بدك تتبعه راح يكون مكلف شوي، بتعرفوا يعني عندك السمك، عندك الفروج او شرائح اللحم، عندك شرحات الدجاج، عندك العجل، البقر، الى ما هنالك. لازم يكون العنصر البروتين موجود، بالإضافة لأهم عنصر هو الألياف، الخضار كتير مهمة جدا إلى جانب البروتين، لأنه ما فيها سعرات حرارية عالية وبتعطيك شعور بالشبع حبايب قلبي. فانتبهوا كتير من هذا الموضوع، وإياكم والسكريات، وركزوا على البروتين. شفناكم بخير.